السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناة بشرى شانيل. اليوم قررت باش نخصصوه العناية بالقدمين، لأنه ما تحتش لنا فرصة قبل باش نعرفكم على شي وصفة للعناية بالقدمين، لذلك فجيت باش نشاركها معكم اليوم بمكونات جد بسيطة، فما نطولش عليكم، خليونا مع طريقة التحضير. فكما كتشوفوا غنحتاجوا 3 مكونات فقط، 3 مكونات اللي غادي نحققوا بهم نتيجه هائله ورائعه، نتيجه مرضيه اللي غادي تخلي القدمين ديالك ديما حمرين ورطبين. كذلك غنعطيكم طريقه ديال التبييض او عفوا طريقه ديال الترطيب من بعد هاد الماسك هاد الرجلين. فاللي بغيت نقول انه الماسك كيحتاج فقط لثلاث مكونات، اللي ما كيخطاوناش من الدار، يعني شي حاجه اللي متوفره عندنا، شي حاجه اللي كنلقاوها ديما. فغنحتاجوا الصابون البلدي اللي معروف في الحمام المغربي ديالنا اللي ما كيخطاناش. غنحتاجوا العكر الفاسي اللي غادي تلقاوه عند اي عطار، راه متوفر بكثره. والعكر الفاسي يستحسن انكم ديما يكون عندكم في البيت، لانه كنستعملوه في وصفات كثيره، وصفات لانه كيتماشى مع بزاف ديال الحوايج وغادي نستافدوا به بزاف. غنحتاجوا تحميره، والتحميره شكون هذا اللي ما عندوش تحميره راه متوفره، لانه كنحتاجوها كذلك في الاكل ديالنا. فنبداو على بركه الله في الطريقه ديال التحضير ديال هاد الوصفه. فعلى بركه الله غناخذوا الكميه اللي غتكفينا، يعني على حساب الكميه اللي بغيتو. مثلا انا غادي ندير هنايا، بديت بمعلقه صغيره ديال الصابون البلدي ومعلقه من كل حاجه. فغنحتاجوا ايضا القفازات، لانه العكر الفاسي كيخلي لون، كيطبع اللون في الايد ديالنا وكيصعب علينا نحيدوه. فباش نتفاداو هذاك اللون نديروه لي كلوفز او القفازات باش نتفاداو هذاك المشاكل كاملين. بالنسبه لهاد الوصفه هذه، فالوصفه معتمده جدا بالنسبه للناس كاملين، معتمده منذ القدم كيف ما تيقولوا. اللي مهم فيها بزاف انه كدار، كنصيحه مني، كدار قبل ما نمشيو للحمام، يعني نهار قبل ما نمشيو للحمام. فانا من بعد ان شاء الله غنشارك معكم الروتين الاسبوعي ديالي. كنوعدكم انني غنشارك معكم الروتين ديال الاسبوع ديالي من الاثنين حتى الجمعه ولا حتى الاحد. غنوريكم كل نهار شنو الماسك اللي ممكن تديروه او التقشير اللي ممكن ديروه، بالترطيب بالتبييض بكل شيء ان شاء الله. فكما كتشوفوا درنا معلقه صغيره ديال الصابون البلدي، معلقه صغيره ديال التحميره، وزدت شويه ديال العكر الفاسي باش لانه ملون كيف ما قلت لكم، فما نكثروش منه، غير القليل فقط. انا بالنسبه لي هنا درت الكميه اللي غتكفيني، فغنزيد واحد شويه ديال الصابون البلدي، لانه الصابون ملي كيتخلط مع السمن كيبقاش يبان بزاف. فانتوما كيف ما قلت لكم الوصفه كتبقى المقدار ديالها ما يمكنش نحددو لكم، لانه على حساب كيف ما قلت لكم شحال الكميه اللي بغيتي. بالنسبه للطريقه، غادي نحطوا هذاك الخليط اللي خلطنا يتجانس كلشي، غنحطوه في الرجل ديالنا وغادي نلفوه ونخليوه لمده ساعتين. كنأكد مده ساعتين. غادي نحيدو نغسلو وندير الترطيب ديالي اللي متكون من فازلين او لا كريم مرطب عندك ديال الجليسيرين عفوا او لا اي حاجه. فانا كنفضل العكر الفاسي مع فازلين. الا ما كانش متوفر عندكم تقدروا تستعملوا اي حاجه، ما كاينش مشكل، كريم ولا اي حاجه للترطيب فقط. فنتمنى ان الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم كيف العاده، وتجربوها ما تعجزوش، وما تنساوش جيم وبارطاج، وكذلك اشتراك للقناه لما لا. وشكرا لكم بزاف.